هقول لكم دعاء عن اسم الله الأحد، تقولوا ربنا يغفر لك ذنوبك. نقول حلو تاني. حلو حلو الختام ده. حلو طبعا. دعاء تقولوا عن اسم بسم الله الأحد ربنا يغفر لك ذنوبك. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قاعد، وواحد من الصحابه رفع ايديه في محضر سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بيدعي ربنا، قال يا رب اللهم اني اسالك يا الله الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ان تغفر لي ذنوبي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر له، قد غفر له، قد غفر له. عشان دعا ربنا سبحانه وتعالى أيوة باسم الله، بسم الله الأحد. هو جمع ثلاث أسماء، الاسم الله، الاسم الأحد، الاسم الصمد، نفى عن ربه كل شيء يخالف. فبيقول اللهم إني أسألك يا الله بأنك أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر له، قد غفر له، قد غفر له.